السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا توجيهي؟ إن شاء الله تكونوا بخير بإذن الله. بهذا الفيديو راح أبدأ معاكم آخر يونت عندكم في الفصل الثاني، وبهيك بهذه الوحدة إحنا بنكون أنهينا كل ما بيتعلق اللي هو مادة الفصل الثاني من الإنجليش أو الأكشن باك. تمام؟ إذا يونت 9 راح تبدأ عندي اللي هي باسم اللي هي the world of business، عالم اللي هو الأعمال. أوكي، إذا أنا الوحدة عنوانها عالم الأعمال أو عالم من الأعمال. أوكي، now أول تكست راح يمر علينا اللي هو بيحكي عن doing business in China. أول تكست، أول درس عندي بصفحة 58 doing business in China، إجراء الأعمال في الصين. طبعا خلينا بس ناخذ نظرة أو نلقي نظرة على المعاني الموجودة عندكم المطلوبة منكم اللي إن شاء الله تكون مفهومة 100% بالنسبة لكم. Be able to answer detailed questions، اللي هي القدرة على إجابة الأسئلة التفصيلية. Detailed تفصيلي. Okay. To have the ability to understand complicated questions and respond to them appropriately. Appropriately بشكل مناسب. إذا أنا عندي القدرة to understand فهم الأسئلة المعقدة and respond to them والإجابة عليها أو الرد عليها بالشكل المناسب، اللي هي إيش؟ to be able to answer detailed questions. طيب next do a deal. إذا أنا عندي do a deal قيام بصفقة. to arrange an agreement in business هي اتفاقية في الأعمال التجارية. ترتيب arrange ترتيب اتفاقية في الأعمال. أوكي. give a business card. البزنس كارد بجوز كتير إحنا بنشوفها، اللي هي البطاقة اللي بتقدم فيها اسم الشخص والمهنة وبيانات الاتصال إلى آخره. هي to give someone a card that shows a business person's name, position and contact details. إذن to give someone a card that shows a business person's name, position and contact details. Make small talk. To have an informal chat with someone in order to start a conversation. Small talk من اسمها small talk معناها إيش؟ informal chat. أوكي، اللي هي حديث أو يعني محادثة غير رسمية with someone مع أي حدا in order to start a conversation بس فقط لإيش؟ للبدء بحوار معين. Now next negotiate بمعنى يفاوض، هي verb بدكم تنتبهوا طبعا الnoun والadjective منها. okay. to discuss something in order to reach an agreement اللي هي إيش؟ مناقشة شيء معين للوصول إلى اتفاقية. reach an agreement الوصول إلى اتفاقية. okay. اللي هي negotiate. الnoun negotiation مفاوضة، negotiable اللي هي تفاوضي اللي هي الadjective. shake hands أي حدا بسلم على الثاني بسميه they are shaking hands. okay. اللي هي to move someone's hand up and down in greeting، تحريك اليد أسفل وأعلى مع شخص ثاني أو مع يد أخرى، هاي بنسميه السلام. okay. تحية، سلام، تصافح باليد. tell a joke يخبر نكتة. to say something to make people laugh أي إشي بضحك الناس إذا هو نكتة. okay. اللي هو شيء إيش؟ to say something that to make people laugh. track record هو سجل مهني. all of a person's or organization's past achievements, successes or which show how well they have done something. هلا أي شخص ممكن يكون في له track record. أوكي، إذا كان له خبرات في مكان معين في عدة شركات لازم يكون في عنده track record. الشركة كذلك، الشركة شو كانت مثلا شو كانت أول بدايتها، بعدين كيف اتطورت، بعدين شو صارت. تمام، هاي بسموها اللي هي التراك ريكورد اللي فيها past achievements. أوكي، اللي هي الإنجازات القديمة أو الماضية. successes اللي هو النجاح. أوكي،
or which show how well they have done something، أو حتى كيف إنه بتبين في التراك ريكورد إنه كيف أنجزوا، كيف وصلوا لهاي المرحلة. أوكي، طبعا هاي المصطلحات يا مس كلها لازم تكونوا عارفينها وحافظينها، لأنه إحنا هلأ مثل ما حكوا إنه رح يكون عندنا فقرة وأسئلة عليها. الفقرة أسئلتها رح تكون كتابية، فالله أعلم كيف نمط الكتابة حيكون هالمرة. ممكن تجيبوا الكلمة وبدكم أنتوا تكتبوا معناها، أو العكس زي ما تعودنا، لكن في جميع الأحوال لازم أقل شيء تكونوا عارفين الكلمات، ويفضل أنها تكون حرفي. خلينا نبدأ بالنص. doing business in China. طبعا رح أقسم النص لدرسين لفيديوهين على أساس إنه ما تملوا من الدرس بشكل كامل. تمام، خلينا نبدأ بإذن الله. يلا، إذا doing business in China اللي هو إجراء الأعمال في الصين. Today we talk to Mr. Ghanem, a businessman based in Amman who often visits China. We asked him when he first started doing business with China. I've been doing business with China for many years. My first trip there was in 2004 CE, and it was not very successful. إذا إحنا عندنا اليوم طبعا هو عبارة عن زي مقابلة بين أو في برنامج. طبعا مين اللي تم مقابلة اللي بيقابلوا فيه اللي هو واحد اسمه مستر غانم. أوكي، هو عبارة عن إيش؟ رجل أعمال، businessman. So he's a businessman based in Amman. هو أصلا من عمان. who often visits China. who is who اللي هو مستر غانم. أوكي، who often visits China بزور الصين بشكل متكرر. We asked him when he first started doing business with China. سألنا متى كانت أول أعماله في الصين. طبعا برضو he refers to إيش؟ مستر غانم. I've been doing business with China for many years. إذا أنا من عدة سنوات بدأت العمل مع الصين. My first trip there. إذا أول رحلة إله متى كانت؟ first trip was in 2004. There refers to what? To China. Okay. There هو ظرف مكان بدل على مكان معين. مين المكان الوحيد اللي نذكر عندي إلى الآن اللي هو China. إذا my first trip was in 2004 CE and it was not very successful. It refers to what? اللي هو بيحكي عنها غير ناجحة. إيش اللي كان غير ناجح؟ China ولا البزنس ولا إيش كانت؟ اللي هي first trip. إذن it refers to first trip. كانت غير ناجحة. كيف وليش؟ هلأ رح نقرأ ونعرف. إذن هاي الفقرة بس بتعرفني عن مستر غانم. أوكي، a businessman based in Amman who often visits China. أوكي، وفي الفقرات الجاية رح يحكي عن اللي هي عن his business in China بشكل عام، كيف كانت بدايته وكيف صار إلى الآن. Let's continue reading now. Why was it not successful? إذا لما شو حكى إنه it wasn't very successful، ما كانت الرحلة ناجحة، فبيسألوا why was it not successful؟ ليش مش ناجحة؟ من أي ناحية يا مستر غانم؟ أوكي. I worked for a small computer company in Amman. They sent me to China when I was still quite young. If only the company had realized that the Chinese respect age and experience more than youth. طيب، إذن هون أنا رح نبلش نحكي عن اللي هي إيش؟ مش من أي ناحية مش ناجحة. خلينا نشوف. I worked for a small computer company in Amman. هو وين اشتغل في البداية؟ شركة كمبيوترات أو شركة حواسيب صغيرة. small computer company in Amman. They sent. they اللي هم مين؟ اللي هم اللي عندكم small computer company طبعا، أو workers in the computer company. هون إذا بتعود على workers على العاملين. أوكي، أو على لو حكينا على الكومباني نفسها ما في مشكلة. They sent me to China when I was quiet أو I was still quite young. لساتني أنا في عز شبابي، يعني لسه أول عملي معاهم، يعني فعليا ما بعرف شيء عن طبيعة العمل بشكل كامل.
حتى إنه كسفر مش فاهم طبيعة السفر كيف حيكون للصين. تمام. عادات التقاليد الصين ما بيعرفها، الناس اللي بالصين ما بيعرف حدا عنهم. So if only the company had realized، لو إنه بس الشركة يعني كانوا فعليا ما مدركين that the Chinese respect age and experience more than youth. Chinese people، الناس بالصين بيحترموا العمر والخبرة age and experience أكثر من الشخص إذا كان شاب. يعني بيحترموا الشخص بكبر عمره، بيحترموا الشخص اللي هو بكبر خبرته أكثر من إنه يكون الشخص بعز شباب أو شاب. تمام. إذا شو أكثر اهتماماتهم بالصين؟ العمر واللي هي الخبرة أو اللي هي experience. وهاي كانت المشكلة اللي كانت عند مستر غانم that he was very young, so the Chinese often didn't respect him well. فالصينيين ما احترموا اللي هي بالطريقة المطلوبة. Okay, so what was his problem first? That he was very young and the Chinese didn't respect him well. طيب, did you make any mistakes on that visit? Yes, I wish I had researched Chinese culture before I visited the country. In order to be successful in China, you need to earn their respect. Chinese business people will always ask about a company's successes in the past. However, because I worked for a new company, I could not talk about its track record. We did not do any business deals on that first trip. So, did you make any mistakes? صارت معك أي أخطاء خلال هاي الرحلة؟ Yes, I wish I had researched Chinese culture. يا ريتني. I wish طبعا هي قاعدة اللي احنا مطالبة منا احنا في unit 9. I wish or if only. تمام. I wish I had researched Chinese culture. هاي الجملة بتعبر عن ندمه إنه يا ريت I wish I had researched، يا ريت بحثت عن الثقافة الصينية. Okay, before I visited the country، قبل ما أزور البلد. إذا أنا هون شو بتفيد هاي الجملة؟ بتفيد regret. يا ريت إنه درست عن الصين، بحثت عن الثقافة الصينية قبل ما أزورهم في ذلك الوقت. In order to be successful in China، حتى تكون ناجح في الصين، you need to earn their respect. يجب أن تنال احترامهم. يجب أن تنال احترامهم. Okay. إذن there refers to whom؟ to اللي هي عندكم to Chinese. هي فعليا بتعود على Chinese هيها. Okay. إذن there refers to Chinese. Chinese business people will always ask about a company's successes in the past. ليش هلأ فعليا هم التشاينيز شو بيعملوا أول ما حدا يوصل عندهم بالشركات بالذات؟ اللي هم عندكم رجال الأعمال الصينيين شو بيعملوا؟ will always ask about a company's successes. بيسألوا عن نجاح الشركة أو إنجازات الشركة in the past، في الماضي. أوكي؟ يعني أي حدا فيكم بيروح على الصين كرجل أعمال أو خلينا نحكي كمندوب لشركة معينة، أول إشي بدوروا عليه الأعمال أو رجال الأعمال الصينيين بالنسبة لك بالنسبة لشركتك هو إيش؟ الإنجازات، النجاحات اللي أنتوا حققتوها خلال الفترة الماضية. ممكن جدا إنه إذا ما شافوا الإنجازات العظيمة بالنسبة لكم ما حيتعاملوا معكم أبدا. إذا ما شافوا هالنجاحات عندكم ما حيتعاملوا معكم أبدا. أوكي. ويفضل كمان إنه اللي بيتم إرساله لا الصين إنه يكون كبير بالعمر ذو خبرة، مش أي شاب صغير. تمام. However, because I worked for a new company، لأني أنا اشتغلت فعليا في شركة جديدة بالنسبة لي، I could not talk about its track record. أنا فعليا توني جديد كنت في الشركة، ما عندي أي خبرة عنهم ولا أنا عندي خبرة عندهم.
اوكي. so I could not talk، ما كنت قادر اني اتكلم عن its track record، وحكينا track record اللي هي ايش؟ the achievements and successes for a company in the past، صح؟ it refers to what؟ to the new company أو the computers company. إذا ما قدرت أتكلم عن أي شيء بخصوص السجل التجاري لهذه الشركة. so we did not do any business deals on that first trip، وبالتالي ما عقدت معهم أي اتفاقية في تلك الرحلة الأولى. ماشية تاني؟ طيب نيجي على الفقرة الثالثة والأخيرة لهذا الفيديو اللي هي when did you learn how to be successful in China؟ إذا متى تعلمت إنه تكون ناجح في الصين؟ I joined a larger company and they sent me on a culture awareness course. On my next visit to China, it felt as if I hadn't known anything on my first visit. إذا متى بدأت تشعر نفسك ناجح في الصين؟ I joined a larger company، أنا فعليا انضميت لشركة أكبر. ترك الشركة الكمبيوترات الصغيرة اللي كان فيها الجديدة and إيش joined a larger company، وانضم له إيش شركة أكبر. and they sent me، وأرسلوه to a culture awareness course، يعني ما راح الصين هيك، قبل ما يروح الصين شو عمل؟ هاي الشركة أرسلوا له وين؟ اللي هي إيش culture awareness course، اللي هي إيش دورة في الوعي الثقافي للدولة اللي حيروح عليها، واللي هي طبعا كانت الصين. إذا دورة للوعي الثقافي. in my next visit to China، بالتالي إن رحلة القادمة كانت للصين it felt as if I hadn't known anything on my first visit، ولا كأنه كان يعرف أي شيء في أول رحلة له كان للصين. تمام؟ يعني تغيرت الاتيتيود، نظرته، كانت عنده الأمل في إنه يعقد اللي هو إيش agreement أو اللي هو اتفاقية مع الصين كانت أكبر ب1000 مرة من أول مرة راح عليها لوين؟ للصين. أوكي، إذا في اختلاف كبير في ثقافته، هو صار يعرف إنه كيف يتعامل معهم. تعلم درس من الشركة الأولى إنه لازم يكون عارف التراك ريكورد تاع الشركة، وبالتالي لما راح الصين راح وهو عارف شو بده يحكي ومع مين يلتقي وكيف يتعامل معاهم. هذا كله من وين؟ من الكالتشر أويرنس كورس، بالإضافة للتراك ريكورد اللي لازم يكون عرفه من إيش؟ من الشركة. أوكي؟ طيب هلا راح أنهي معاكم هذا الفيديو بإذن الله. بالفيديو القادم راح نكمل معنا جزء منيح، بعدين راح نتعامل مع اللي هي الأسئلة الوزارية اللي انذكرت. أوكي؟ والأسئلة كمان اللي شاملة الدرس كامل أو اللي هي الأسئلة الإضافية كمان غير أسئلة الكتاب، في عندكم أسئلة إضافية راح نحلها كلياتها بإذن الله تعالى. هيك بنكون أنهينا الفيديو، ويعطيكم ألف عافية.